السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد معنا في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا ديال نوسيون دو لا لوجيك. كنا وصلنا للبارتي ديال لي ريزونمون ماتيماتيك، وبالضبط لو كاتريام ريزونمون اللي هو لو ريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. لي زيكيفالونس سكسيسيف بالعربيه هما التكافؤات المتتاليه. دونك هذا لو ريزونمون شنو كيقول لنا؟ هذا لو ريزونمون كونسيست او بيان سو بازي سور واحد لا بروبوزيسيون اللي هي مهمه، اللي هي كتقول لنا الا كانت بي 1 ايكيفالون بي 2 بحال تقريبا، يعني بحال لي ريزونمون الاول اللي شفنا اللي هو الريزونمون ديريكت اللي فيه لي زامبليكاسيون سكسيسيف، هذا فيه لي زيكيفالون سكسيسيف. الا كانت بي 1 ايكيفالون بي 2 et P2 équivalent P3 et P3 équivalent P4 ainsi de suite حتى نوصلوا بقاو غاديين حتى نوصلوا في الاخر بي ان باغ اكزومبل موان 1 بي ديال 99 ولا بي ديال 1000 ولا 700 ايكيفالون بي ديال 701، يعني بي ان موان 1 ايكيفالون بي ان. الوغ الا كان عندنا شي كامل الوغ غادي يكون عندنا الاولى كتكافئ الاخرى، وهذا سي كلير. دونك كنظن باين الا كانت الاولى كتكافئ الثانيه يعني عندهم نفس المعنى، عاوتاني هادو يعني بجوجهم عندهم نفس لا فالور دو فيريتي. اذا حتى بي 2 بي 3 تا يكون عندهم نفسهم بقاو غادي حتى الاخر، دونك الاولى والاخرى يكونوا عندهم نفس لا فالور دو فيريتي. دونك هاد لامبليكاسيون، هاد لا بروبوزيسيون هادي كامله هي راه داير لي زوبيراسيون، داير ليكيفالونس من بعد كونجونكسيون، لي زيكيفالونس و لي كونجونكسيون، وغادي لي زيكيفالونس بحال هكا سكسيسيف. دونك هادشي كامل كيامبليك الثاني، هادشي هاد لا بروبوزيسيون كامله هي هو لوجيك. هاد لا بروبوزيسيون ممكن نبينو ليها بار ريكيرونس من طبيعه الحال سور ان، وواحد الريزونمون اللي غنشوفوه من بعد، واحد الريزونمون اللي كيتسمى بار ريكيرونس اللي غنشوفوه من بعد، ممكن نبينو على هادي اون لوا لوجيك، اون لوا لوجيك، اون توتولوجي. حنا لو ريزونمون اللي كيعتمد على هاد لا بروبوزيسيون، اللي كيعتمد على هاد لا لوا لوجيك هادي، كيتسمى ريزونمون بار ايكيفالونس سكسيسيف. الا كتبت الكتابه مختصره لهادشي، الا كان بي 1 ايكيفالون بي 2 وبقينا غادي بي 2 ايكيفالون بي 3 بي 3 ايكيفالون بي 4 انسي دو سويت جوسكا بي ان ايكيفالون بي ان. دونك هنا شنو كنقولوا على هاد الاولى ايكيفالون للاخرى، سون ايكيفالون. فاش غينفعنا هادو ريزونمون؟ اولا ناخدو لي زيكزامبل اللي كنستعملو فيه الريزونمون اللي ممكن نستعملو فيه واللي كيقول لي لو ريزونمون ساهل. اكزامبل، دونك هاد ليكزامبل هذا voilà le premier exemple. Montrer que, dès la première question par exemple, montrer que quel que soit x, y appartenant à R, on a un des deux quantificateurs, donc un des au carré, x au carré plus y au carré sur 2 toujours supérieur du produit x fois y. Allez, c'est une proposition. La proposition elle est montrée bien la proposition est une proposition fausse. Il y a deux quantificateurs ou il y a deux variables. Il y a un seul quantificateur, un sous-quantificateur ou deux variables. Donc elle a montré la proposition elle bien fausse. Je ممكن نديرو ممكن نطلقوا من هاد لا بروبوزيسيون، ما عرفيناش واش فري ولا فوس، ولكن نطلقوا منها. دونك سوا x y appartenant à R، ندير سوا x y appartenant à R ونطلق منها. on a donc غادي نطلق من هاد لا بروبوزيسيون x au carré plus y au carré supérieur sur 2 supérieur x y، ونبقى غادي كنقلب غادي لي زيكيفالونس سكسيسيف. دونك ايكيفالونت هنا ممكن هاد الجوج تتجاه الجهه الاخرى plus y au carré supérieur 2xy بحال هاد الجوج رجعتها، هادو بحال سون ايكيفالونت حيت ما درت اصلا ما درت والو، هادو راهم متكافئين عندهم نفس المعنى، اصلا ما درت والو. الا كانت هادي فغي حتى هادي فغي، الا كانت هادي فوس حتى هادي فوس، انا انطلقت من ديك الحاجه اللي باغي نبين انا ما عرفهاش واش فغي ولا فوس، انا انطلقت منها وصافي وبقيت غادي نبقى غادي بهاد لي زيكيفالونس. x au carré موان نرجع عليه هنا موان 2xy plus y au carré supérieur ou égal 0، هنا نبقى غادي لي زيكيفالونس سكسيسيف، هادي ايكيفالونت لهادي، هادي ايكيفالونت لهادي، هنا غادي. دونك هنا هادي ايدونتيتي روماركا ممكن نفكر فيها، ممكن نلاحظ هادي supérieur à 0، وهادي اللي وصلت ليها في الاخر هي بروبوزيسيون فوس اي باغون اي فري.
دونك هنا بعدا هنا شنو ممكن نقولو؟ دونك قبل منها نقولو كاع هادي فري. دابا بقينا غادي لي زيكيفالون سكسيسيف، هادي ايكيفالونت هادي ايكيفالونت هادي ايكيفالونت هادي، بقينا غادي تلقينا واحد لا بروبورسيون اللي هي فري. شنو كيستنتجو من هنا؟ حتى الاولى راها فري. علاش؟ لان هاد لا بروبورسيون الاولى مع الثانيه مع الاخرى سون ايكيفالونت متكافئين. شنو معنات متكافئين؟ شنو معنات ايكيفالونت؟ يعني الا كان الاخرى فري حتى الاولى فري، كانت الاخرى فوس حتى الاولى فوس، راهم بحال بحال. بغا نقول هنا دونك x au carré plus y au carré sur 2 supérieur xy équivalent x moins y au carré supérieur. Donc هاد الأولى équivalent الأخرى. Et comme وبما أن هادي vrai et comme x moins y au carré supérieur à 0 est vrai, alors حتى la première est vraie. Alors x au carré plus y au carré sur 2 supérieur à xy est vrai. Donc tout ça est vrai, d'où le résultat. Donc voilà comment peut-on utiliser ce raisonnement. Car ممكن نستعملوا هذا الريزونمون هذا. Donc هذا le premier exemple. Il y a plein d'exemples. ممكن نستعملوا أيضا هذا الريزونمون في les équivalents في les équations. Donc نقدر par exemple نستعمل مثلا هذا الريزونمون باش نبين باش نحل لي زيكواسيون. نقدر نقول لك مثلا montrer que deuxième question montrer que quel que soit x y appartenant à R إلا كان par exemple x moins racine de x plus 1 x plus y moins racine de x plus 1 moins donc x plus y moins racine de x plus 1 ou la 2x plus 1 moins 4 racine de y plus 2 égale à, par exemple, égale à 0, on dit le moins 1, le moins 2, donc équivalente, x égale 2 et y égale 4. Y égale 4. Ou bien y égale 6. Donc, كيفاش نديرو نبينو هاد لي équivalences هادي؟ كيفاش غنديرو نبينو هاد l'équivalence؟ Donc là, نقدرو نستعملو الريزونمون par équivalence successive. كيفاش غادي نديرو؟ soit donc la réponse غتكون بحال هكا réponse. هنا نقدرو نديرو بهاد الطريقة هادي. نديرو soit كيما كنديرو دائما soit x, y appartenant à R, on a نطلقو من هاد الطرف x plus y moins 2 racine de x moins 1 moins 4 racine de y moins 2 égale 0 équivalent. نبقاو غاديين بلي زيكيفالونس دونك خصنا نطلقو من هنا نوصل لهنا. دونك بوغ مونطري اون ايكيفالونس نقدر نطلق من هنا نبقى غادي لي زيكيفالونس وصلنا على لا بروميير ايكيفالونس الاخرى. دونك شنو ممكن ندير x ممكن نجيب لي زيكس مع بعضياتهم x moins 2 racine de x moins 1 plus y moins 4 racine de y moins 2 égale 0. نقدر هنا نزيد x moins نقدر نقص 1 وندير 2 racine de x moins 1 plus 1. دونك هنا لاحظوا الفكرة شي شوية صعيبة. علاش بالضبط نقصت واحد من هنا؟ حيت لاحظت هنا 2 racine de x moins 1 بحال فكرت هادي نكمل هنا واحد ليدونتيتي روماركابل ما بين هنا وهنا. دونك باغي نكمل واحد ليدونتيتي روماركابل ما بين هنا وهنا، وباغي نخلق واحد ليدونتيتي روماركابل ما بين هنا وهنا. نورمالمون هاد لاستيوس صراحة غادي تحفظ لكم من بعد، هي استيوس ساهلة، باغي تجيكم شي شوية صعيبة ولكن بعد غتجيكم ساهلة. دونك هنا نقصت واحد من هنا وزدت واحد في الاخر بلوس y موان غادي نقص جوج ونزيد جوج في الاخر
هنا الصراحة إيكال 2 نبدلو هاد لا كيسيون راه إيكال 2 هنا إيكال ولا بلس 2 هنا إيكال 0 بلس 2 إيكال 0 هاد ان بتي شونجمون في لا كيسيون. دونك هنا موان racine 4 racine de y moins 2 زدت هنا نقصت 2 وزدت 2 مع 2 اللي كانت عندي هنا مع 2 اللي كانت عندي بلس 2 غتولي بلس 4 إيكال 0. شنو غادي ندير دابا؟ من هنا حتى لهنا غادي نخلق ايدونتيتي روماركابل. هاد اكس موان 1 ممكن ندير ليها هي اكس موان 1 راسين دو اكس موان 1 لو تو او كاري موان 2 راسين دو اكس موان 1 بلس 1 حيت او كاري فينالمون فا سامبليفي مع لا راسين. علاش بالضبط حنا نشوفو الفكره من بعد بلس دونك هنا هادشي كامل هو هذا بلس نفس الشيء هنا y موان 2 ممكن نكتبها y موان 2 راسين ونكتب لو تو او كاري موان 4 racine y moins 2 plus 4 égale 0. Égale 0. Alors, هنا شنو غادي ندير؟ هنا غادي ندير l'identité remarquable. Donc, équivalente, racine du x moins 1 le tout au carré. Plus, هادشي كامل من لهنا حتى لهنا عطانا هي racine de x moins 1 le tout au carré بلس عاوتاني نفس الشيء من هنا حتى لهنا عطاتنا غادي تعطينا racine de y moins 2 le tout au carré égal 0. إلا نشرتي هاد ليكسبرسيون غتعطيك هي نشرتي هادي غتعطيك هي نشرتي باغون هادي غتعطيك هي نشرتي هادي غتعطيك هي. علاش هنا خصنا نورمالمون نكونو حافظين لي زيدونتيتي روماركابل كنعرفو كيفاش نضيفو لي زيدونتيتي روماركابل وخصوصا هاد ليكزومبل هذا x au carré moins x plus 1 هذه معروفه هي x moins 1 le tout au carré وخصنا نكونوا عارفين هذه x au carré moins 4 x plus 4 هي x moins 2 le tout au carré حتى هي لونتيتي روماركابل. دونك هادو اللي استعملنا هنا. وعلاش الفكره هنا علاش الفكره طاحت لي الفكره هذه؟ اولا هذا النوع ديال لي كيسيون يعني افورس ديال الترافاي يولي عندكم ساهل كيفاش تعملوا معايا تشوفوا شي كواسيون بحال هكا حاولوا تجيبوا لي زيكس مع بعضياتهم لي زيكري مع بعضياتهم حاولوا تكملوا ليدونتيتي روماركابل ديال اكس بوحدها وليدونتيتي روماركابل ديال y بوحدها حيت هنا غادي ندير واحد لاستيوس. شنو هي لاستيوس اللي غادي ندير؟ دونك هنا فاش تيكون هذا العدد هذا ليكيفالونس وصلنا انطلقنا هنا وصلنا حتى هنا فاش تيكون هادشي تيساوي زيرو كيفاش داير هاد العدد؟ هاد العدد هذا كامل نورمالمون راه كبر من زيرو. هاد العدد كامل راه كبر من زيرو حتى هذا راه كبر من زيرو. علاش كبر من زيرو؟ حيت هذا عنده الاوكاري هذا عنده اوكاري دونك كبر من زيرو هذا كبر من زيرو. باش يكون لا سوم ديال جوج الاعداد كبر من زيرو ايكال زيرو دونك كيكون هذا هو زيرو وهذا زيرو. دونك équivalente racine de x moins 1 égale 0 et racine de y moins 2 égale 0. هنا ممكن justifier car racine de x moins 1 le tout au carré positif et racine de y moins 2 حتى هي au carré positif. هادشي équivalente هادشي justification ديال الجمع équivalente من طبيعة الحال هنا نكمل الخدمة ديالي عادي. علاش قلنا هذا بوزيتيف وهذا بوزيتيف؟ شنو هما جوج الاعداد موجبين والمجموع هو زيرو. جوج اعداد بجوجهم موجبين المجموع ديالهم تيساوي صفر هو صفر مع صفر. ما كاينش شي جوج اعداد موجبين يعطيوك صفر من غير صفر زائد صفر. اذا ايكيفالونت هنا نكمل الخدمه ديالي راسين دو اكس موان 1 ايكال 1 اي راسين دو y موان 2 ايكال 2. دونك نكمل هنا الخدمه ديالي اكس موان 1 فاق او كاري ايكال 1 او كاري هي 1 et il a fait là au carré y moins 2 égale 4. Y égale 6. On a x moins 1 égale 1, tous les x égale 2. Voilà, انطلقنا من البروبوزيسيون الاولى لي زيكيفالونس كلهم صحاح حتى لهنا. ليكيفالونس كيفاش دير تعرف راسك واش صحيح هي واش ممكن تمشي في لو سونس وترجع يعني يكون عندهم نفس المعنى. الوغ هادشي كلشي صحيح. انطلقنا من هنا وصلنا لهنا شنو نقولوا دو لو ريزولتا. حنا بينا لو ريزولتا دو لو ريزولتا. إلا انطلقتي من هاد لا بروبوزيسيون الاولى بقيتي غادي لي زيكيفالونس سوسيسيف توصلتي هنا الوغ هاد ليكيفالونس لا بروبوزيسيون الاولى ايكيفالونت لا بروبوزيسيون الاخرى.
دونك ميرسي دو فوتر اتونسيون. سالينا من هاد الحصه هادي. ان شاء الله هادي الريزونمون بطبيعه الحال غنشوفوا لي زيكزيرسيس فيهم غنزيدو نتوسعوا باش نفهموا مزيان. لا لوجيك هو حدات لي شي شويه كيبقى صعيب، ولكن كل ما خدمنا فيه بزاف كل ما فهمنا الماط بزاف ولقينا سهوله في الدروس اللي جايه ان شاء الله باش نفهموها بسهوله. وهاد الدرس راه كيتعاود يتقرا، كنحتاجوه جميع الدروس بطبيعه الحال، كيتعاود يتقراو جميع الدروس، ولكن كنعاودو نقراوه في الدرس ديالنا ان شاء الله في فوق البكالوريا. ميرسي.